السلام. قبل ما نبدا لكم الفيديو ديال اليوم، الا بغيتو تشوفوا la vidéo اللي حاطه لكم في ديك التلفزة الصغيرة، دخلوا عندي la chaîne الثانيه، راني حاطه لكم déjà الفيديو تما. دخلوا شوفوا الفيديو، خليو ليا شوية ديال الحب والمشاعر في les commentaires تما، وراه قريب غادي نحط لكم واحد ال story time غتعجبكم بزاف تما نيت. المهم ال lien غادي تلقاوه في اول commentaire. صاحبه القصة ديال اليوم كتقول لنا: سلام، معكم اللي ما كتسماش. انا بغيت نسمي راسي هكا وانا حره بحال المسكر، حره ندير اللي بغيت. المهم القصة ديالي بدات واحد النهار، دخلت امي، ما عرفت فين كانت، واش في الجوطيه ولا في السوق ولا في ما عرفت فين كانت ضيعه. دخلت للدار وقالت لينا: اجيو تسمعوا، اجيو تسمعوا، فاخيته، زبيده، الهاشمي الضاوي، جريو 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 تسمعوا اشنو واقع لبنت فلانه. امالكي يا امي؟ ايوا جلسات البنات في واحد السداري في المراح وفرقات رجليها وحلات يديها هكا على داك السداري وحيدات الزيف اللي دايرة فوق راسها وقالت لك: جيبوا لي نشرب، اعتقوني، انجدوني، جيبوا لي نشرب. صافي جبنا ليها واحد الغراف قد شنو هو فيه اطرو ديال الماء، شرباتو وقرقراتو كامل. حنا كنتسناوها غير امتى تسالي وتجمع الانفاس ديالها وتقول لنا اشنو واقع. تقول لينا: هاي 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 على الغناء والثراء الفاحش. وليت كنقول قولي لي نقول لك، قال يقول، ماذا يقول، دعهم يقولون. المهم لالا وهي تقول لنا امي انه فلانه بنت فلان وفلانه راه خطفها واحد الخطاف. كيفاش امي خطفها واحد الخطاف؟ قالت لك السيدة كتقرا في la fac، واحد البنت المهم من الحومه، كتمشي la fac بحال جميع الناس. وبعض المرات راكم عارفين البنات في الصباح البكري، الناس اللي كيكونوا خدامين بكري والناس اللي كيمشيو يقراو، راكم عارفين جهة الطاكسيات والطوبيسات كيكونوا واحد الناس كيجيو كيخطفوا البلايص. ايوا مع كاين شوية ديال الخصاص في الطوبيسات والطاكسيات وكيخصك تشدي النوبة وهذا، بزاف ديال الناس كيختاروا انهم يمشيو مع داك الخطاف بلا ما يخافوا، كيسلموا ليه الحياة ديالهم وكيمشيو. قال لك ديك بنت فلان وفرتلان حتى هي بحالها بحال الناس، منها من الناس المجموعين تما، ناضت مشات مع داك الخطاف. ايوا بغى يخطفها وما عرفتش بغى يدير ليها، المهم داها وداها والله ما خلاها، ولكن من بعد رجعت لدارهم. المهم دازت الطريفه. غير انا امي عزيز عليها تكبر المواضيع، عرفتو امي من داك النوع اللي كتكوني باغا ديري شي حاجه، مثلا كتكوني باغا تسافري تقراي في ميريكان، تقراي في ميريكان، مانوا في خبارك بنت فلان راه مشات قرات في الميريكان وداروا ليها وفعلوا ليها وتركوا ليها، ما خلاو فيها لا راس لا رجلين. هادشي راه كتختار امي من راسها. كتقولي لها امي بغيت نمشي للبحر، مانوا البحر هذا غينجر ربي، في خبارك فلان ولد فلان مشى مسكين للبحر الله يرحمه، قال لك راه كان كيعوم غير في الكشكوشه وداتو. ياك امي؟ ياك امي؟ ولا اله الا الله. حشمت امي نقول لك شي حاجه، كون ما جيتيني امي كون ما عرفت شنو. المهم اللي قلتي ليها شي حاجة باغا ديريها في حياتك تعطيك شي مثال ديال شي حد اللي اصلا ما كاينش في الوجود، وشي مثال اصلا ما كاينش في الحقيقه، ممكن يكونوا، ولكن المهم داكشي كامل اللي كتعطينا هي كتجيبو من الخيال ديالها. انا ديك الساعة كنت كنقرا في الباك فاش طرات هاد المعضلة هادي لهاد البنت هادي. ايوا دازت المدة ونجحت في الباك ومشيت قريت في la fac. وقبل ما نقرا في la fac، حنا باقيين في الصيف، ايوا هي تجي امي وحلفت عليا، قالت لي بلي اللي هوان والعام الجاي تمشي تركبي مع شي خطاف ولا شي طاكسي خاوي ولا طوبيس خاوي، حتى الطوبيس الا كان خاوي ما تحطيش فيه رجليك، الله يجعلك ترجعي للدار وتجلسي حدايا وما تمشيش ديك النهار تقراي، ولا الطاكسي يقول لك راسك تركبي فيه بوحدك، ولا تمشي تركبي في طاكسي صغير تشديه كورسه، زعما داكشي ديال الاغنياء والاثرياء، بلا اللي هوان وما يكونوا معاك 10 و15 ديال الناس الا ركبتي، ولا كاع جاي داك الطاكسي ومركب معاه خمسة ديال الناس وانت الوحيدة اللي غتزادي، ما تثقيش فيهم، ربما دوك خمسة ديال الناس كاملين يكونوا معاه ويكونوا صحاب، واخا يكونوا عيالات واخا يكونوا صغار واخا يكونوا كبار. المهم ما عمرك تكوني انت الاخرى اللي غتركبي في الطاكسي. وانا نقول لها: صافي امي، اين تريت، غير اللي قلتي يا امي انا غادي نديرو، انا تراب تحت رجليك، انا العبده المشرطه الحنوك قدامك امي، صافي انا خليني غنمشي نقرا. حيت البنات اللي قلت ليها لا ولا هذا تقول لي جلسي ما تقرايش، شنو نجلس ندير مثلا؟ ايوا يا البنات مشيت قريت العام الاول في la fac، كنمشي ونجي بحالي بحال اللياتي في الطوبيس، غادا جاية في الطوبيس. الناس كيخرجوا ساعة ساعة ولا نص ساعة قبل الوقت، انا كنخرج بساعتين قبل الوقت، صافي باش يلاه تلقاي نوبتك وتلقاي الناس. راه تبارك الله شحال ديال الناس، الا شفتي الطوموبيلات اللي كاينين في المغرب تقولي كاع الناس عندهم الطوموبيلات، ولا شفتي الناس اللي كيتسناو في الطوبيس والطاكسي تقولي حتى واحد ما عنده الطوموبيل. العجب تبارك الله، حنا تبارك الله علينا وصل على النبي خمسة وخميس، حنايا كثار. ايوا يا البنات داز العام الاول، العام الثاني كيف العادة غادا جاية في الطوبيس والطاكسي مع احترام القوانين والقواعد السلامة اللي. قالتهم لي امي. ما عمرني ما كنركب في الطاكسي الا كان خاوي، ما عمرني ما كنكون انا هي الاخرى، ديما كنتسنى الناس حتى كيعمروا الطاكسي عاد كنركب معاهم، ديما كنمشي في الطوبيس ملي كيكون عامر. الا بان لي الطاكسي غيبدل الطريق، حيت بعض المرات البنات الطاكسيات كيكونوا مثلا غادي بك la fac ياك، وملي كيشوف كاع الناس اللي راكبين معاه غاديين لنفس البلاصة كيمشي كياخذ واحد الطريق مختصر، وانا غير كيبان لي طاكسي غادي في الطريق المختصر كنصيفط ال live location لاختي ولا لخويا، زعما راني الا خطفوني ديروا شي حركة. المهم دعيت الله هذوك الناس اللي سلطوا علينا هذاك النهار فاش عطاو لامي داك الخبار. ديما غاده انا جاية la fac في طوبيس الطاكسي، وديك المدة البنات في العام الثالث ديالي ديال la fac كانت خرجت ديك الموضة ديال inDrive اللي شفتيها هابطة من شي طوموبيل كتقول لك inDrive. شنو هاد inDrive البنات؟ inDrive واحد l'application، واحد المواصلات جديدة ولات في المغرب، انه بحال داكشي ديال Uber وهذا اللي كاين في الماريكان وفي برا. اييه والله الا تقدمنا، ولكن البنات راكم عارفين انا ممنوع عليا منعا باتا وبتاتا انه نركب في شي حاجة، حيت بحال inDrive بحال الخطاف. امي راه ما يمكنش تقولي ليها راه inDrive هو واحد الناس بحال طاكسيات موثوقين وهذا، لا داكشي ممنوع. قلت لكم نهار نجبد مع الموضوع تجلسني من القراية. صافي البنات كيبانوا لك جايين على مزيناتهم راكبين في ال inDrive وهابطين بالطالونات وهذا، وانا كنهبط من داك الطوبيس وكنضرب واحد 20 دقيقة على رجلي في داك الخلا اللي بين الطوبيس و la fac، كنولي في واحد الحالة يرثى لها. تقول لي الكلبة، نقول لك نعام. كنوصل كلي مغبره، اما داك ال talon والصنادل داك الشيء عمري نحلم بيهم ولا نحلم بيهم. من نهار دخلت لديك la fac وانا كنمشي غير بالسبرديلات، في الشتاء، في الصيف، في الخريف، في الثلج، جميع المواسم والاوقات والايام والساعات والدقائق كنمشي غير بالسبرديله. النهار الاول اللي دخلت la fac كنت كنلبس 37، ما جا يوصل العام الثالث وليت كنلبس 41، وليت كنلبس صنادل خويا وصبابط با. انا قبل ما ندخل la fac البنات في داك الصيف ديال الباك مشيت شريت كسيوات وقويميجات والصايات والصنيدلات، داكشي ال high classe اللي كنت محرومة منه في lycée. قلت غنطلع la fac نبقى انا نلبس داكشي la classe وهذا وسريولات وقويميجات، زعما راني وليت femme d'affaires، وليت انسانه موظفة. اما لهلا يوريكم واحد الحالة كنمشي بيها، واحد الشموتيه كنمشي بها لديك la fac، واحد السروال قلت لكم كنضربوه في الصيف والشتاء والبرد ديما، واحد تيشيرت كانت بيضة ولات قهويه، والكاسكيطه لعل كترضى، ولا عندي تساقط الشعر غير بسبب ديك الكاسكيطه اللي كنديرها في الصيف كامل، ماشي في الصيف، المهم داك الوقت ديال السخونيه، وفي وقت البرد ديما دايرة واحد الطربوش، حيت الا مشات تضربات فيا ديك الشمس في داك الخلا غتجيني السالمية وغنسخف تما وما كاينش اللي يعتقني، كنمشي غير انا بوحدي. واقيلا كنتعجب لدوك الناس كاملين اللي في la fac ملي كيدوزو. حتى دازت واحد المدة وسنين عدده عاد اكتشفت ان الناس، عاد اكتشفت ان الطوبيس كيوقف في داك الخلا هو الاول وتيضرب الدور على la fac وعاد كيحطك حدا الباب ديال la fac. وانا كي الشموتيه كي الشموتيه كي الحمقى كي الهبيله، وتا شي حد ما عتقني ولا انجدني ولا انقذني، يقول لي اختي صبري صبري حتى الدور عاد هبطي. انا قلت لكم راني مواظبه، وكون ما نجحتش وكون ما شديتش la licence كنت درت تما واحد الاعتكاف ودرت واحد الاضراب على سنين الضياع اللي ضيعت، وانا ما عارفاش بلي المحطة ديال الطوبيس راه كاينه حدا la fac، ماشي حداها بالضبط، المهم احسن من داك الخلا اللي كندوز منه، بعدا كاين تما ال chantier والناس والحياة. ايوا صافي قلت لكم انا وليت كنشوف وكنفكر وغرني الشيطان وتنقول والو خاصني نجرب هاد inDrive، هاد اندروفي هذا خاصني نجربو. كيفاش كاع البنات كيدخلوا غزالاتو في النت المدرسة، ناهيك على البنات اللي عندهم الطوموبيلات والبنات اللي كيجيبوهم والديهم والبنات اللي كيجيبوهم ال best friend و les copains و les copines وداك الشيء، ناهيك عن هادو كنهضروا حنا غير على البنات اللي كنت بحالي بحالهم ولاو تيجيو مرة مرة high classe، حيت واخا هكاك راه inDrive راه ماشي نفس الثمن ديال الطوبيس، الطوبيس راه 5 دراهم لا غلا على مسكين. صافي واحد النهار ويغرني الشيطان وانا نقول ما عنده ما يطرى ليا، اصلا inDrive شركة موثوقة وداكشي ديال وزارة الصحة، اصلا كون ما كانتش موثوقة راه ما يدخلوهاش لينا حنايا للمغرب. صافي وانا نقول عرفتي شنو غندير، ما ندير اجي كاع ندخل هاد l'application ونشوف. ايوا دخلت ديك l'application وغرني الشيطان. صافي واحد النهار وانا نوض لبست احسن لباس عندي وصندال ال talon وداكشي، وانا ندير مع inDrive اول مرة في الحياة. صافي خرجت من الدار وانا عطيتو ال location ديال واحد القهوة كتقطعي ال chantier لديك الجهة هي اللي حطيت. حيت ما يمكنش البنات نجيب وحده الدار، كي غندير امي غادي المهم بلا ما نقول ديك الكلمة اللي يمشيو يطيحوا لينا هذا الفيديو هذا في اليوتيوب، حنا راه باقي جداد. المهم البنات، امي من داك النوع ديال العيالات اللي عندها الكلمة كلمة وحده، الا قالت لك قسما عظما وما درتي هادي حتى ندير لك هادي، عولي انه صافي. الا قالت لي غنخرجك من المدرسة راه غتخرجني من المدرسة. صحابكم واش زعما غتحن فيا ولا هذا؟ لا، داكشي ديال الصراط المستقيم، غديري هكا غديري هكا غديري هكا غديري هكا، صافي ما كاينش هضره اخرى. ايوا خرجت من ديك الدار وانا كنقرقب في ديك الصنداله ديال ال talon وغادا تيك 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 تيك، درت الدورة وانا غادا وكنشوف بجنابي، غادا وتندور مورايا ياك ما يشوفني شي حد. انا خايفة غير لا تشوفني امي وما همنيش انا الشوها ولا يقولوا هذه طالعه مع شي حد في الطوموبيل، داكشي كاع ما همني انايا. الله يجعلهم يقولوا ما عرفت شنو كدير، انا همني غير امي ما تشوفنيش. اما الناس اللي بغاو يقولوه يقولوه. الناس normalement كيخافوا من الهضرة ديال الناس الاخرين، انا لا، انا الناس الاخرين كاع ما يهموني، انا همني غير امي هاد الساعة. صافي مع مشيت وطليت على السيد، قلت ليه خويا انت هو inDrive؟ قال لي اه اختي. صافي وانا نطلع وعجبني الحال وفرحانه وسعدانه وما قداني فرحه. ومشيت البنات بنص ساعة قد قد، يعني قبل الوقت ديال la fac، حيت فاش كنبغي نمشي في الطوبيس راه كنمشي بساعة ونص، ساعتين، حتى ما عرفت شحال من ساعة قبل الوقت. ايوا صافي مشيت بنص ساعة قبل الوقت وجبتها قد قد، وكانت هذه اول expérience ديالي مع هاد الشركة وفرحت وعجبني الحال. والهلا يوريكم فاش هبطت من ديك الطوموبيل، حطاتني حدا la fac وهابطه واتمختر وعجبني الحال والصويك ديالي، وكنت كندي الشكاره كنعمرها بهذوك les polycopes، ديت معايا غير sac حتى وصلت للقسم، عاد كنطلب في عباد الله يعطيوني ستيلو، يعطيوني ورقه، يعطيوني هذا من جاره. صافي واخا كان الثمن ديال inDrive اكثر من ديال الطاكسي والطوبيس، of course انا جاية 5 étoiles، la clim وداك الشيء والموسيقى وجالسه بوحدي ولا صداع لا هرج لا مراج، وجاية في نص ساعة قبل الوقت. وكنقول مع راسي انا راني كنت ضايعة في هاد الايام كاملين، الله يجعلني نجمع كاع الفلوس ديالي والمصروف ديالي كامل، ما ناكل ما نشرب، نبقى نمشي ونجي غير في inDrive. صافي قلت لكم انا كنت باغي نجرب وغرني الشيطان. صافي تا ولات عندي هذه هواية، هاد الهواية وليت كنمارسها كل نهار تقريبا كل نهار، حيت انا ماشي غنية الاغنياء حتى لديك الدرجة اللي غنبقى نمشي ونجي في inDrive كل نهار. المهم على الاقل بعدا كنمشي فيه la fac، اما المجي راه كندبر المحيني ديك الساعة. المهم دازوا الايام والايام والسنوات، ماشي السنوات غير الايام، المهم حيت ما يمكنش انا ندوز سنوات وامي ما تعيقش بيا، وانا كنقول لكم ان امي انسانه ذكية. داز واحد المدة وانايا كتقول لي امي اجي فلانه، اجي اجي هذيك اللي ما كتسماش. شنو امي؟ كيفاش انت وليت كنشوفك كتخرجي la fac في الوقت نص ساعة قبل، ما كيمشيش عليك الحال؟ ياك ما كتدخليش؟ ياك ما دريت الهم ورا التفتوت ورا التقرات؟ لا امي قسما عظما والله حتى كنقرا، ها انت شوفي الكتوبه، ها انت شوفي شوفي شوفي. راه غير بعض المرات واحد صاحبتي اختها عندها الطوموبيل وكتبقى دينا وكدوز علينا، كتقولي هاد صاحبة اختك، هاد خت صاحبتك هادي ما عندها ما يدار، تبقى غادا جاية بكم la fac. قلت لها لا امي راه غير حيت هي عاد دارت ال permis وكتبغي تطلق يديها. قالت لي كتطلق يديها فيكم، ايوا الله تكربعكم شي نهار في شي بلاصة ولا تدخلكم في شي شجرة، ذنوبك على راسك، انا ماشي سوقي. وانا نقول لها لا لا امي ما تخافيش راه كتسوق مزيان، راه غير بغات تطلق يديها وسط المدينة. اما انا هلا يوريكم شكون اللي كيطلق بيا يديه، ما خليت كاع inDrive، ما خليت محمد، ما خليت سعيد، ما خليت الضاوي، ما خليت الهاشمي، ما خليت خالد، ما خليت مصطفى، ما خليت يونس، ما خليت يوسف، كلهم داك inDrive وليت كنعرفهم، حيت شحال من مرة كيتعاودوا، حيت كيهزوني من نفس البلاصة وكيحطوني في نفس البلاصة. حتى لواحد النهار البنات، اليوم الموعود المسعود، اش من مسعود محزون، حتى اليوم المحزون. ايوا مع كيف قلت لكم امي منين لاحظت ديك الملاحظة، صافي انا مرة كنمشي في inDrive، مرة كنمشي في الطوبيس ولا الطاكسي باش ما نعيقش. حتى قلت لكم داك اليوم المحزون وانا نمشي في الطاكسي ورجعت، قلت غادي نرجع في inDrive تما امي ما غتعيقش بيا. المهم خرجت من la fac وبقيت مجمعة مع البنات الدريات وقصارين ما عندنا غرض، بقينا كنهضروا ونضحكوا نهضروا ونضحكوا حتى وصلت شي 7 تقريبا. صافي وانا نقول لهم البنات والبنات انا صافي خاصني نمشي راه تعطلت. صافي هزيت كرامتي والحياة ديالي درتهم في واحد الكفة وبقيت غاده، وانا نوقف في واحد البلاصة حدا ال chantier وانا ندير. inDrive. صافي بقيت كنتسنى السيد حتى دازت واحد 5 دقائق بالضبط وهو يوقف حدايا ويقول لي: اختي، واش انت هي اللي ما كتسماش؟ قلت لي: اييه، انا هي اللي ما كنتسمى، ما كنسوى ما صلاح، ما نسوى حتى بصله، هي انا. انت هو هو؟ قال لي: اي، انا هو هو. زعما ما نقولوش السمية وداكشي ديال التشهير وهذا، على اساس حنا ما قلناهاش. المهم البنات، نسيت ما قلت لكم شحال عندي. عندي الله سبحانه وتعالى، لا داعي لذكر الاعمار. المهم الاعمار بيد الله. صافي ركبت حدا هذاك الانسان وحنا غاديين في الطريق، شوية هو يشعل واحد الاغاني، هذوك الاغاني ديال الروك، ال rock and roll، دوك الاغاني القدام، وتسمعوا داك انا ما انا جانا، دوك الاغاني ديال الروك المجهدين. وانا نقول لي: خويا، عافاك، الله يسهل عليك في هذا النهار، الله يجوجك، الله يدير لك، الله يفعل لك، انا ما نقص غير واحد شويه، حيت انا راه ماشي داك الشخصية نيت زعما اللي نقول للناس ديروا فعلوا، راه غير حيتاش vraiment سمك ليا ودنيا، ودني كانوا غير طرطقوا. ويقول لي: كيفاش اختي ما نقص؟ ما غاديش نقص. انا صحاب ليا واش كيضحك. انا نقول ليه: صافي ماشي مشكل. قلت له: صافي غادي ينقص. وما نقصش، وهنا كنكتشف انه كيهضر بصح. صافي شوية بقى غادي وبدا تيضرب في هذاك ال volant بيدو، بحال كيضرب ال volant براسو، وانا نتخلع. قلت لي: خويا، ياك ودي لاباس؟ ياك ودي لاباس اخويا؟ قال لي: بعدي مني، بعدي مني، سكتي، اليوم غادي ندير ليها وغنفعل ليها وغنترك ليها. قلت ليه: شكون هي خويا؟ انا ما درت لك والو، ما تنعرفكش. وعباد الله والناس وعكوك، عباد الله اش داني؟ كيفاش اخويا دير لي وتفعل ليا؟ قال لي: ماشي انتي، ماشي انتي، سكتي، قلت لك سكتي وخليني، اليوم غندير ليها ونفعل ليها وغنمشي ليها حتى لدارهم وغنفعل ليها ونترك ليها. قلت لي: خويا، الله يرحم الوالدين، صافي حطني هنا. وانا البنت واحد الخواف، واحد الخواف، واحد الخواف، واحد المدلوله، ما نسوى ما نصلاح، راه ما كنخاف ما نحشم. صافي انا فاش شفتو بحال هكا قلت صافي هذا كيعرف شي وحده ودارت ليه شي حاجه. وصافي قلت: عرفتي شنو غندير؟ غادي نعيط لصحاباتي، شي وحده فيهم تعتقني وتنجدني ولا تشوف شنو دير ليا. يلا هزيت التليفون كنقلب على النمره، هو ياخذ ليا التليفون من يديا وهو يلوح اللور ديال الطوموبيل ويقول لي: رصاي، اليوم انتيا غادي نجمعك معاها. الله يا ودي، الله يا خويا الله، اش درت؟ اش درت انايا فيما يجرى علي؟ كيفاش اخويا تجمعني معاها؟ لا، شكون هي هادي؟ شكون هي هادي؟ بنت الحرام دارت لك وفعلت لك، انا نعاونك فيها العاره، ما تجمعنيش معاها. صافي بقى غادي وكيعاير، كيعاير غير بتقليد العراضه، كيعاير كيعاير كيعاير: الفاعلة يا الدايرة دارت ليا وفعلات ليا وتركات ليا وفعلاتني وتركاتني وظلماتني والظلم ظلمات يوم القيامه. صافي وانا ساكته وبديت كنبكي كنبكي كنبكي، كنقول خويا عافاك اخويا، الله يرحم الوالدين، حطني هنا. شوية هو يكسيري وبحال شد طريق l'autoroute. ويك ويك، عباد الله، فين غادي بيا هذا؟ واش لزنزبار ولا الاوزباكستان ولا الكازاخستان؟ خويا هادي طريق موريتانيا. ربي لا ما حطني، عافاك اخويا حطني غير هنايا، غير لوحني لوحني كي الكلبه، والله ما نعاود. اصلا هادو ذنوب امي اللي خرجوا فيا. خويا حطني، وحطني، وبديت كنغوت، كيقول لي: سكتي سكتي. هو شدني من شعري البنات. فاش شدني من شعري صافي تما عرفت انه وصل السيل الزبا. صافي تما عرفت انه هذيك بداية النهاية ديالي، والاخبار ديالي غنلقاهم في عند الخراز وعند صفاء. صافي شوية هو يجبد واحد القرعة من الجانب الايسر ديالو، القرعة راكم عارفين ديالاش، ديال ماء الحياه. وتنشوف داكشي، وانا ديك القرعة عمري ما شفتها في حياتي. المهم كنشوفها غير في التلفازه، بحالها بحال القرعة ديال ماء الزهر. انا قلت هذاك غير ماء الزهر، غادي يشرب منه ويعطيني حتى انا منه شويه، حيت راه ما عندي زهر، غير باش شوية تولي عندي شوية الكرامة وشوية الزهر في هذه الحياه. صافي هز ديك القرعة وبقى كيشرب منها وشادني انا من شعري، راه شادني من شعري وشاد القرعة بيدو طالق ال volant. وا عباد الله خويا، غشد غا ال volant وديني معاك، ديني حتى لاوزبكستان، غير ديني اخويا حتى جنوب الصحراء، غير ديني وغشد ال volant بيديك. اللهم كنقول اللهم يديني شي خلا يلوحني فيه وبعد نرجع، كاينين المحسنين غيرجعوني، اولا نصدقوا مقلوبين هنايا ونموت هاد الموتة اللي ما مستوراش، حيت هادي راه ما هي موته مستوره. انا كنت بعدا متاكدة انه الا مشيت حتى مت هكا امي ما غاديش ترحم عليا، يا ربي تسمح ليا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم على هاد الهضره، ولكن انا امي وانا عارفاها. صافي بقى غادي بيا والطريق طويلة وقرعه الماء الزهر قليله. صافي بقى غادي وتيغوت، مرة يشدني من شعري مرة يطلقني، وانا تنغوت. البنات قلت لكم انا واحد المدلوله، ما عندي شخصية ما عندي والو، نهز غير ديك القرعة ونطرطقها لوالدي على راسو. وانا في ذاك الموقف البنات راه ما نكذبش عليكم ما كنتش عارفه شنو ندير، وانا خايفة وانا كنقول مازال انا كون والديا عارفين اني كناخذ هاد inDrive وهاد الشيء راه كانت غادي تكون عندي واحد شوية القوة ندير شي حاجة. ولكن انا في ديك اللحظة كنفكر انه بغيت غير نهبط باش انا والديا ما يسوقوش ليا الخبار انه كنركب في هاد الشيء. صافي بقى غادي وانا تنغوت وا عباد الله وا الناس، واصلا حنا في l'autoroute اش من الناس واش من عباد الله. الطوموبيل ما محلولاش، كنقول غير نحلها ونقز منها الله يجعلني ما عرفتش وين طرا ليا، ما كنفكرش ديك الساعة كنقول نحل الباب ونقز ونهرب. صافي بقى غادي وتيعاير في ديك خيتي اللي كيعرف وتيقول لها نوريك وندير ليك وباش انا تمشي وتخليني وهادي هي الاخرى لك، انا مريض، انا كتقولي عليا مريض، انا مريض، انت اللي مريضه يا الفاعله، انت اللي مرضتيني وانتي. صافي تما عرفت انه بصح فعلا هذيك السيدة وقرات تفارقت معاه حيت السيد مريض، وحيت فعلا مريض. وانا نقول له خويا عافاك حطني وقف وقف، انا كنقول له غير وقف وحطني ودير اللي بغيتي. هادشي تنقول انا شي كنطلب منه ديك الساعة، كنطلب منه غير السلامة. ويقول لي سكتي سكتي انت غادي نوريك باش انت تعلمي تبقاي تطلعي مع اللي كان، يا الفاعلة يا الدايرة يا الفاعلة يا الدايرة، ما انت من الفعلات ما انت من التركات. صافي قلت ليه اييه زيدني وعطيني داكشي علاش كنقلب، داكشي علاش كنقلب انا اصلا. قلت ليه اييه زيدني وعطيني علاش كنقلب، حيت انا اللي نستاهل هادشي اللي انا فيه، انا اللي درتها بيديا واللي دارها بيديه فكها برجليه، وهادو غير ذنوب امي اللي خرجوا فيا. ايام وايام وكنت كنتسنى الدقة وها هي جاتني. عافاك اخويا الله يرحم لك الوالدين، الله يسهل عليك في هذا النهار، يا ربي يا ربي تسهل عليه، يا ربي تاخذ فيه الحق في هذا النهار. عافاك اخويا راني غير بنيه، راني غوليه والحنه مادة يديا، عافاك طلقني وخليني نمشي، انقذوني انجدوني اعتقوني. والناس والناس وفينكم، كندور يمينا وشمالا وحنا غير في الخلا، الخلاوات الخلاوات الخلاوات، وما كاينش اللي يعتقني ولا يقول لي عليكم السلام والسلام. انا بعدا قلت السلام باش يقولوا لي عليكم السلام. المهم شوية ما عرفتش جاني واحد الجهد وانا نهز ال sac ديالي وبحال بغيت نضربو، هو غير شافني انا عند بالي كنتحرك بالزربه وانا كنتحرك بالعرض البطيء، حيت انايا صافي ركابيه ما بقاوش هازيني ويديا كيترعدوا غير بوحدهم. هزيت ال sac ديالي واش بغيت نضربو ولا شنو بغيت ندير الله اعلم. هذيك القوة ما عرفتش انا منين جاتني، حنا تزادينا قباح، حنا تزادينا هكا. صافي هو غير حس بيا انا باغا ندير شي حركة وهو يشدني عاوتاني من شعري وجرني واحد الجرة تا شعري بقى بين صباعو. اش باغا ديري تا نتيا، نتوما كاملين دايرين وفاعلين وتاركين يا بنات الحرام، يا الفاعلات يا الدايرات يا التركات، ما فيكمش الثقة. دارت ليا المهم مرة يجمعني معاها مرة يعايرها بوحدها، وكنقول شكون هاد المسخوطه، شكون هادي اللي مزغرت عليها امها ودارت فيه هاد الحالة، وجيت فيه انا خرجت فيه. هذا زهري وهذا مكتوبي وهادشي اللي عطاني الله. صافي واحد شوية من حيث لا ادري out of nowhere توقف، وقف داك الطوموبيل وسط l'autoroute ويقول لي هبطي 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 الفعلية الدايرة التركة، عرفتي يقول الكلمات النبيه وداك الشيء، هبطي هبطي عليا خرجي عليا. وانا نقول يا خويا نهز تليفوني، قال لي قلت لك هبطي خرجي. وانا ما عرفت منين جاتني واحد القوة عاوتاني وانا نطلع للور، هزيت التليفون ديالي وانا نهبط، حيت البنات كون ما هزيتش التليفون ديالي في ديك اللحظة كنت صافي تما فين غادي نبقى في داك الخلاوات. صافي غير هبطت من ديك الطوموبيل هو يكسيري كسيره، وانا باقي كاع ما سديت الباب، هذاك الباب بقى غادي به محلول. ايوا بقيت كنبكي نبكي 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 ونعيط اللي يبكي معايا، وشكون غيبكي معايا في داك الخلا. جاب الله البنات حنا في واحد المدينة اللي l'autoroute كتبدا من وسط المدينة والله اعلم، ما عرفتش شنو داكشي كيفاش نشرح لكم ما عرفتش. المهم اصلا انا غنقول لكم وانتم تكونوا عرفتوني انا فين ساكنة، البنات اللي ساكنين في ديك البلاصة. صافي قلت لكم ديك l'autoroute بحال جات وسط المدينة واحد شوية صافي، والطاكسيات الكبار كاينين تما موجودين عطاهم الله، ولكن انا علاش كنقلب، راه انا كنقلب عليها ولقيتها، راه قال لك صياد النعامه يلقاها يلقاها. صافي بقيت واقفة كنبكي نبكي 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 ونعيط اللي يبكي معايا، حتى داز واحد الطاكسي كبير قداش هو، وبقيت كنشير ليه كنشير كنقول ليه ها العار ها العار اخويا، يا اما وقف ليا يا اما دوز عليا. كنقول انا ما غنحيدش ليه من وسط ال chantier، الله يجعلو يدوز عليا ويخليني مرمده تما كالكلبه حيت حالتها اللي درت. صافي هو يكسيري ليا حدا رجلي شوية ويعطيها ليا مكمده، قال لي مالكي مالكي بنتي ياك لاباس. صافي واحد المرة هي خرجت راسها قالت لي مالكي وانا كنبكي، قلت لها واحد دار ليا وفعل ليا وترك ليا، قال لي نتوما اللي لقيتو تبقاو تركبوا معاه اش داك ليه. وانا نقول ليه لا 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 عمي لا فهمتيني غلط، انا ماشي من داك النوع، اقسم بالله قسما عظما والله عمي حتى inDrive. صافي هو غا سمعني inDrive، وانتم عارفين قصة الحب والعشق الممنوع اللي بين inDrive والطاكسيات، عرفتو؟ حسيت بيه كيضحك من قلبه، تيقول لي عبر عليك وهانتي في الاخر جيتي كطلبي النجده من الطاكسي. ايوا وانا هزت تليفوني ووريتو زعما هذيك ال course وداكشي، قلت لها انت عمي اقسم بالله راه داني ودار ليا. صافي بقيت كنعاود ليهم وانا كنعاود ليهم وباقا واقفة برا وهما حالين عليا الباب، وهي تنقز واحد المراة من اللور مسكينه، قالت لي هو بلاتي الشريف بعدا البنت غير طلع ونشوفوا مالها، وعاد تبدا تعاود لينا. صافي الطاكسي كان مطرطق عامر، وهي تقول لي واحد السيدة انا نحطها فوق رجلي غير ما نخليوهاش هنا، وفعلا الطاكسي راه كان عامر البنات. صافي هو يقول لي هانتي لقيتي الخير في هاد العيالات. ايوا وطلعت لداك الطاكسي، وكيف قلت لكم انا بحال كميشه الهم، طلعت فوق رجلين ديك السيدة مسكينه وكنبكي هيق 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 هيق، وبديت كنقول لهم عاودت لهم كاع هادشي اللي عاودت لكم دابا، عاودت لهم من نهار حلفت عليا امي وقالت لي بليلي اللي هو نطلعي في شي طاكسي خاوي ولا شي خطاف. قلت لها انا امي في اخر ايامي راكبه في طاكسي عامر مطرطق وانا هي سابعه ماشي غير عامر، ياك هادشي اللي وصلتني عليه امي، قالت لي ما عمرك ما تركبي في طاكسي خاوي. صافي وهذيك المراة مسكينه بقات كتصبر فيا وكتسكت فيا، اما داك مول الطاكسي ما خلى فيا غير اللي نسيت، قلت ليه زيدني وزيدني وزيدني وعطيني وزيد كمل عليا ونعطيك كاع نمرتي، وكمل عليا في الواتساب وصيفط لي الاوديوات، وكل نهار عيط ليا وعايرني وقول لي الفعلية التاركه ما تسواي ما تصلحي، اصلا انا هي هذيك اللي ما كتسماش. ايوا بقى كيقول لي نتوما باغيين طيروا كتخليو الطاكسيات موجودين، الطاكسيات صغار موجودين، الطاكسيات كبار موجودين ومعروفين وبالبلاكه، وتيلا دار لك شي حاجة كتمشي كدعيه وكيكون معروف، وتتمشيو تركبوا مع دوك مالين التطبيقات، هما تيسميوهم غير صحاب التطبيقات، هذوك صحاب التطبيقات النصابه، ها اللي حمق ها اللي مسطي ها اللي هبيله، شحال من بنت داروا ليها وفعلوا ليها، وبدا تيجبد لي الدواسه، راه فلانه صفوها ليها في الفلانه الفلانية، راه هذيك فلانه خطفوها في الفلانه الفلانية. المهم كاع جبد ليا شي قصص، شي كاين وشي ما كاين، الله اعلم واش جابهم من راسو ولا داكشي حقيقي، حيت انا عمري ما سمعت به. ايوا البنات رجعوني للدار حالتي ويامي، تقولوا لي هذيك الشيطه ونطلع لكم ونقول لكم ونعام ونعام هاني حاضره ناظره. وصلت البنات ومشيت مسحت دموعي ومسحت حالتي ويامي، وانا نمشي عند واحد صاحبتي ساكنة حدانا، مشيت عندها قلت لها العظمة عتقيني وانجديني شوفي حالتي. قالت لي مالكي مالكي واش طحتي في شي قادوس ولاش هاد الحالة، واش دازت عليك الطراكس، اش هاد الحالة دايرة في راسك؟ قلت لها اختي انجديني اعتقيني قاديني وصايبيني ويلاه معايا للدار وقولي لامي راه كنت معاك وانتي محتاجاني نصايب معاك شي حاجة، ولا المهم اختارعي شي حاجة. ايوا البنات غادي تقولوا لي علاش ما صورتيش ال matricule ديالو، ولا علاش ما دعيتيش، ولا علاش ما درتيش ليه وما فعلتيش ليه وما تركتيش ليه دار ليه في هذا النهار، وانتم دعيو معايا. اصلا ركبت في داك الكارثة بدون علم امي، حيت انا امي اللهم هذاك الشيء اللي دار فيا هذاك السيد اولا داك الشيء اللي غدير فيا امي الا سقط ليا الخبر ركبت معاه. داكشي علاش تسترت على القضية وسكت ومرقت وحشمت. اما كنا كان هاد الشيء بخبار امي وبا وكانوا عارفيني كنركب في هذوك اصحاب التطبيقات، كون مشيت دعيتو ما خليت فيه غير اللي نسيت، كون جرجرتو في المحاكم. ولكن عنده الزهر ومزغرت عليه مو انه امي ما فراسهاش، حيت انا كيف قلت لكم اللهم داك التجرجير وداك المذلة وتدليت اللي دار فيا اولا داكشي اللي غادي دير ليا امي، داكشي اللي غدير فيا امي عمري ما ننساه في حياتي. اول حاجة غتخرجني من ديك la fac وغتقول لي اصلا المراة بلاصتها الكوزينة، غتقراي تعياي وغادي يجي ولد خالتك يتزوج بيك ويديك تجلسي في الدار، هادشي اللي غادي تخسر عليا امي. ايوا البنات هذه هي قصتي، وصراحة ما عندي حتى شي نصيحة نعطيها لكم، حيت كنت كنعرف النصائح كنت نصحت راسي ودخلت سوق راسي وديتها في راسي النهار الاول. المهم الله يسمح ليه على داكشي اللي دار فيا، ولا لا يسمح ليه كاع، حيت انا ما سمحتش ليه. هادشي اللي كاين، وكانت هذه القصة ديالي البنات، كانت هذه القصة ديالنا ديال اليوم. وانتم هذوك الفنات الكبيدات الغزالات، الفنات الحبيبات، غير قولوا لي واش نتوما حقيقيين ولا نتوما هو التعبير المجازي. راه ما يمكنش تكونوا حقيقيين على داك الحب والتعاطف والتجامل والغزل والزجل اللي كتحطوا ليا في التعليقات. تي غادي نقول لكم شكرا لكم بزاف على دوك les commentaires الزوينين ديالكم، نتوما راكم فنات وحبيبات، والله يخليكم ليا، والله يخلي ليا دائما يكونوا عندي غير البنات الغزالات الفنات بحالكم، واللي كيشوفوا كلشي زوين حيت هما اصلا زوينات وفنات. هادشي اللي كاين، تهلاو في راسكم بزاف، ما تنساوش تدخلوا عندي القناة الثانية، راه كنحط لكم فيديوهات تما. هادشي اللي كاين، تهلاو في راسكم بزاف بزاف، قولوا لي شنو كتعاودوا، شنو جديد عندكم. المهم. خذوا راحتكم وقولوا لي اللي كاين. ما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام، راه كنحط لكم تما بزاف ديال ستوريات وكنهضروا في ال groupe اللي كاين تما. تهلاو في راسكم بزاف، بسلامه.